السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بالصحة والراحة وراحة البال، وعواشير مبروك وعواشير مبروك وعواشير مبروك للحباب ديالي فيما كانوا. اليوم غنصايب معكم هاد شويش ديال هاد الكاطو ديال تدويز القهوه، ماشي تدويز اتاي، ساهله وماهله وكطلع تبارك الله وما شاء الله. بالنسبة لديك النكهة اللي كتعطيها القهوة يا سلام، يعني هذه غا شفتها في اليوتيوب قلت والله تنجربها، ملي جربتها عجبتني. وبسم الله التوكل على الله ونبي رسول الله. الحبابات ديالي هنا غادي نشارك معكم المقادير ديالها، مقادير بساط وموجودين في اي دار. كما كتشوفوا الحبابات ديالي هنا درت الكاكاو ونسكافيه sachet، baking powder وحده، شوية ديال الملحة، شوية طريف من الربعه ديال الزبدة، يعني الربعه ديال الزبدة قطعت منها هاد الطريف اللي كتشوفوا. ها هو يا الحبابات دياولي، يا المشاهدين والمشاهدات دياولي. وهنا الدقيق، جوج بيضات، الكاس ديال السكر سنيده. غادي نحط سكر سنيده على الزبدة ديالي بهاد الطريقة اللي كتشوفوا، وغادي نجمعها غير بواحد اليد، حيت واحد اليد البنات راه باقي كيضرني، طلبنا ربي الشفاء. وهنايا الحبابات دياولي غادي نهرس جوج بيضات، غادي نطلقهم على داك السكر سنيده والزبده. ها هما كنهرس غير باليد واحد، باقي يدي عطاتني الصداع ما براتش ليا يا الحبابات دياولي، يعني حيت ما خليتهاش كندخلها الماء. ودابا غادي نجمعها غير بهاد اليد اليسر باش غادي نجن، يعني باش غادي نخلط الخليط ديالي. ما فيا اللي يقلب على الطراب، احيانا الا خطاك يديك خطاك كلشي، اليدين ورجلين والعينين هما كلشي. وهنايا الحبابات ديالي ملي خلطت الزبدة يعني جمعت الخليط ديالي، غادي نحط ليه دابا الكاس ديال الزيت المائدة، غنحط ليه الكاس ديال الزيت المائدة وقبيصه الملح، ها هي. وهنا غادي نحط ال sachet ديال نيسكافيه، وغادي نخلط ثاني مزيان، نعاود نخلط. وهنا حطات ليا بنتي الكاكاو، يعني كنديروا فيها معلقه ديال الكاكاو. هاد الكاكاو والماء ونسكافيه هما اللي كيعطيو المذاق زوين، كيعطي المذاق مخير. وهنا من بعد ما خلطنا الخليط ديالنا جمعناه كامل، يعني دابت الزبدة وسنيده غير بواحد اليد باليد اليسار. وهنايا الحبابات ديالي غادي نحط الدقيق ونحط خميره ديال الحلوة baking powder في الخليط ديالي، ونخلط ثاني، خلطي وجلطي، نخلط ثاني باليد اليسار مسكين. الله يشافي الجميع الحباب ديالي، الله يجيب لينا الشفاء، والله يداوي الجميع، والله يحد الباس، والله يحفظكم ويحفظني ويحفظ لنا ولادنا، يحفظ لنا حبابنا، ويحفظ لنا مغربنا. ان شاء الله دوزوا العيد بخير وعلى خير، ويسافروا الوليدات ونسافروا حتى حنا معاهم، ندوزوا ثاني العطلة ممتعة ممتعة مع الحباب. اللي بغى يمشي عند حبابو، اللي بغى يمشي يسافر يكري بوحدو، اللي بغى يدور في المغرب، راه عطا الله المناظر، عطا الله فين نمشيو، عطا الله. ايوا هذا مكان الحباب ديالي. ها الخليط ديالي من بعد ما جمعته كامل، ها هو. حطيت الدقيق، يعني من بالنسبة للدقيق خدات ليا هادشي اللي درته، هاد المقادير خدا ليا تقريبا كيلو الا ربع ديال الدقيق اللي خدا ليا هاد المقادير اللي درت، يعني حساب جوج بيضات والطريف من الربعه ديال الزبدة والكاس ديال الزيت. وهنايا الحبابات ديالي ها الحلوة ديالنا، ها الحلوة ديال الجلسة مع القهوة، ها هي. غادي نديروا ليها هكا، نكركبوها بحال هكا، بحال الشكل ديال الصبيعات، وغادي نحطو معلقه الوسط باش تجي لينا بحال الشكل ديال القهوة. ها هي يا الحبابات ديالي. غادي نشارك معكم واحد شوية حيت يدي باقي ضرني. والما باقي غتكملوا بنتي. يعني حيت انا ضراتني يدي ما قدرتش نكور، غا خلطها ليها جمعتها كاملة، وهي غادي تدير ليها الطريقة اللي قلت لكم. ها قلت ليها انا بلاتي نشارك مع الحبابات ديالي، ها هي ساهله دغيا دغيا دغيا، ولكن بالنسبة للذة والمذاق كتعطي هذاك النيسكافيه والكاكاو كتجي زوينة. وهاني هي الحبابات ديالي غادي نعمرو الطاوه كامل ونرجع ثاني ونشارك معكم الشكل. يعني تنعمر الطاوه، ها هي كنديرو فيها بحال الصباعيات، وكنحط الفرشيطه وكنميلها على الجنب، ها هي باش تعطيني هذا الشكل، شكل جميل كتعطيك الشكل ديال القهوة، الزواقه ديال القهوة اولا الزواقه ديال داك العظم ديال التمر، داكشي اللي تشبهات ليها انا. ها هي من بعد ما كملت الطاوه ديالي كاملة ومكموله، ها هي وغنديها نحطها في الفران الحبابات ديالي. وشكرا لكم البنات، شكرا للبنات اللي في ال groupe، شكرا للمشاهدين ديالي، شكرا للمتابعين ديالي اللي دخلوا دار ليا ال like وتفرج كمل ليا المشاهدة كامل، الله يرحم ليه الوالدين. ايوا ما تنساو ليا شي تعاليق يكونوا زوينين، باركوا ليا العواشر ودعيوا ليا بالشفاء اللي يدي ان شاء الله يبرى ليا باش ندير لكم ثاني كرداس ونديروا القديد. ايوا هذا ما كان، انا راه مجمعة دابا معكم وانا كنعمرها فيه. ها هو على الحباب ديالي، ها الكاس حلو. وهنايا الحبابات ديالي من بعد ما عمرت الطاوه غادي نحطها في الفران. الفران ديالي هو هذا ديال التيفولي، تبارك الله كتجي فيه الحلوة يا سلام. اللي بغات تشري الفران كنصحها تشري تيفولي، حيت فايته واحد الدريه قالت لي واش مزيان ولا ما مزيان، وانا كنقول لكم البنات هذا راه top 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 top، راه زوين تبارك الله في الخبز ولا الحلوة. غير نصيحة وحده كما كتشوفوا، يعني الا بغيتي تحطي الحلوة عاودي حطيه بين هاد الطاوات، يعني ما توصليش الطاوه لتحتانيه، كتدخلي الطاوه في هاد البلاصة، حيت في العيد الصغير درت فيه الحلوة وتحرقات ليا، حطيت الطاوه لتحت يعني فوق ديك القزيره ديال الخبز، يعني الكاطو ما كيتحط فوق ديك الطاوه ديال الخبز، كيتحط هنا. فين كيتحط؟ هنا دابا فين حطيتها كتجي فيها الطياب كاملة محمرة من التحت ومن الفوق وما محروقاش. الا حطيتيها فوق ديك الطاوه ديال الخبز ما تعوليش عليها، حيت تبارك الله الفران ناضي ومضي. ايوا هذا ما كان الحباب ديالي. وهنايا حباباتي من بعد ما خرجت الحلوة ديالي من الفران، ها هي تبارك الله طايبه، وهي هذيك بغيت نقول، والزواقه ديالها باقية فيها، يعني جاية تبارك الله يا سلام يا سلام يا سلام. وهنا كما كتشوفوا درت شوية ديال الشوكولاط، يعني درت كالا ذوبتها ودرت ليها شوية ديال الزيت باش تجيني شوية جارية. دابا ما بقى ليا غندوز الكاطو ديالي في الشوكولاط ونحطو في هاد الطبلة اللي مفرشه فيها السلوفان، يعني باش ما تلتصق ليا في الطبلة، يعني كنحطو السلوفان ولا ورق زبدة باش تجي لينا مقاده ومتوله. الحبابات ديالي الله يحفظكم وينجيكم، وشكرا على المتابعين ديالي بزاف بزاف، وعواشركم مبروك ثاني من الفوق. ايوا ها الكاطو ديالنا، هادشي اللي درت البنات عفوا، هادشي اللي درت في هاد العيد، حيت يدي ما قدرتش باش نخدم به، درت غير هاد الشكل باش نحطو للحباب الا حطيت ليهم القهوة، حيت هذه كتمشي مع القهوة ما كتمشيش مع تاي. وها هي تبارك الله من بعد ما كملنا الحلوة ديالنا وجات تبارك الله يا سلام يا سلام، جات زوينة. وجربوها وردوا عليا تبارك الله، راه حتى انا بحالي بحالكم، راه غير شفتها في اليوتيوب قلت والله تنجربها، وملي جربتها والله الا صدقات تبارك الله زوينة، يعني زوينة من الشكل من المذاق من كل شيء، وسهلة وما فيهاش المقادير كتار، يعني بسيطة، حلوة بسيطة ولكن بسيطة، وإلا مشيتي كتاكليها ما غاديش تقولي بسيطة، غتعجبك، كتعجب الدراري وتعجب مالين الدار، يعني كتجي زوينة. وهذا ما كان الحبابات ديالي. وبالنسبة لنا الحلوة ديال العيد راه غادي نشريها على برا، حيت يدي ما نقدرش نخدم به. وطلبنا ربي الشفاء، طلبنا ربي يحد الباس، وهذا مكان. وبسلامه عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.